مرحبا، كيفكم؟ معاكم مؤمن وابوه. اليوم مؤمن بده يجمع البيت هذا. خلينا نشوف كيف بدنا نجمعه وان شاء الله نعرف. يلا ان شاء الله نعرف. مشكلته صعب. مشكلته. بدنا نبلش بهاي. يلا بهاي، يلا بهاي. ها؟ بهاي السمبسة. يلا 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 بلش من هاي. يلا هاي الباب. هسه كم هاي، كم هاي، كم هاي، كم هاي، وبعدين هاي. يلا هاي، هاي. لا تفتحنيش كلي، استنى شوي. يلا شوي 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 شوي. انا بابا شوي شوي قاعد. بابا بدي افتح اشي بس اشي. بدي افتح هاي الفترة. طب خد كم هاي، خد كم هاي الخضرة. يلا يا مؤمن. هذا وين نحطها؟ تعال شوف هسه بدنا وحدة. لفوق. 53. هاي 53. لقيت 53. هاي 53 هنا. استنى شوي، لا استنى شوي. هاي 53 يا بابا، هيها. هاي 53. هاي 53. بابا لقيت 53. هاي بدك اياها؟ 53. أنا أشوف. عرفت. في قطعات للباب. هاي في كراسي، عارف في كراسي. هيها. أيوة صح، صح كلامك. صح كلامك، صح كلامك. الصراحة هذا البيت رائع. في اشي صار معنا غلط. هيا حجارة، هيا حجارة. هيك، هاي هي. استنى شوي. بيت العملية. عارفة هذا ايش وهيدا ايش. هذول ايش؟ هذا البيت احنا نعمله. البيت هذا بيت. لا ردش البيت. يلا 54 55. 54 66. صح، 54 55. 34. 35. استنى شوي. هذول هاي فوق بعض يا بابا. بابا المفاتيح فوق هذولا، وهي هون الأغراض اللي هون. تحتاج الخدم من هنا. محتاج اخذ المفتاح، المفتاح الكبير. بعد طول معاناة أنا ومؤمن هينا خلصنا البيت. هيو هيو وجنني مؤمن، وبكرة بنجمع.